اهلا وحبايبي حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اتمنى هاي الحلقة تنال اعجابكم. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وال like على الفيديو مهم. okay اغاتي، ولا تنسون توصلونا ال1000، لان وصلنا ال1000 ورجع العدد. ليش رجع العدد؟ ما ادري. وان شاء الله هاي الحلقة تنال اعجابكم، وجهوا لاصدقائكم، وجهوا الكل اقربائكم. okay اغاتي، يلا ويانا، ما اريد نطول بالمقدمه، خلونا نطب للحلقة. تفضل تفضل حبيبي علاوي، تفضل. يا هلا بالغالي، يا اخي اني ردت اسال عنك وردت اسال عليك والله. على قلبي يا نبيل. الله يسلمك، يا هلا بالغالي، مشتاق لك والله. شلونك؟ شو اخبارك؟ والله حبي؟ بخير حياتي علاوي، مشتاق لك موت يعني بالله. الله يسلمك. هاي وين كنت انت؟ والله باوع. إيه. يوم طلعت من قبل تقريبا شهرين جيت انا هنا وكان اسال حازم، كان شفت حازم بالفرن. تمام. اي، كان اقول له حازم، كان يقول لي ها علاوي، قلت له ادري اسالك سؤال، قال لي ها، قلت له شو رحت دقيت الباب شو ما القى حمودي؟ تمام. كان يقول لي والله احمد، هاي اول يوم رحت. تمام. كان يقول لي اليوم من الفجر دار راسهم وطلعوا، هو واهله اخذوا الجناطي مالتهم، جنط مالتهم وطلعوا. والله حبيبي علاوي، انا قبل شهرين ثلاث تقريبا طلعت من البيت. وين رحت؟ على بيت عمي، كان عندي شغل انا. عاد اخذت الاهل وياي، ما خليتهم بالبيت انا. طلعت فترة واليوم رجعت انا. خاف فيكم شيء؟ تحتاجون شيء؟ لا حياتي سلام. انا مشتاق لك حياتي، خلينا ابوسك. لا حياتي علاوي. بس خلينا ابوسك. حياتي علاوي، ما اريد تمام. اضرك والله. ادري شو الظن، شو هو شكو يعني تظني مثلا راح ما تروح شيء، الطلقة؟ ما شيء حياتي. هو شنو؟ ادري انا مشتاق لك، اريد ابوسك. مشتاق لك العافية حياتي، بس علاوي بس اقف اقف. شنو؟ بس اقف حياتي. شنو؟ اخبارك امورك؟ انا مشتاق، بس انا راح اشد البوسه، بس شو توخر ايدي وما تقبل ابوسك، ادري هاي ايش فيك انت؟ اكو صديق. لا ما اكو صديق، لا لا انا لا ما اظن. لا يا عمري. ادري وين كنت انت مثلا؟ خوما ايش فيك مثلا؟ خوما بكورونا، انا اريد يصير منك عادي يصير. لا حياتي علاوي. منك عادي خلي. لا انا قلت لا. ادري بطل. حمودي اريد ابوسك. بس علاوي وخر من عني، جاك لك ولا توخر. لا لا علاوي لا. شنو لا؟ ليش علاوي؟ كان ما نتظرك والله، لان انت اخويا. ليش طاير؟ اقول لك لا تسوي هيك. هسه انا شو مسوي؟ هسه غير انا ما اريد اقول لك علاوي، اخاف يجرحك والله. شنو تجرحني؟ خو ما انا بنيه ودا تخوني، بس قل لي ايش بيك؟ لو انا ما بي شيء كان والله كل ساعة ولك ابوسك، بس اخويا انا علاوي ماخذ الاهل صار لي شهرين وطالع على الخارج. إيه؟ صار بي مرض كورونا هناك ورجعت المنطقة كلها حد ما يدري، هاي انت اول شخص اجى علي. صدق تحكي؟ والله العظيم. انا ادري كم انا سقيت. okay حبايبي، ولهنا نوصل نهاية حلقتنا لهذا اليوم. اذا عجبتكم حطوا لها like. okay حبايبي، واشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، ومثل ما قلت لكم وجهوا كل اصدقائكم. okay حبايبي، في امان الله.